الله يسعد أوقاتكم متابعي الأعزاء. بفيديو هذا اليوم رح أوضح طريقة عمل زهرة عباد الشمس أو ميال الشمس. راح أعملها بطريقة سهلة وبلون الطبيعي البني والأصفر، وفينا نعملها بلون تاني. فينا نستخدمها بتزيين بندات الشعر، أو تعملوا منها مفارش، أو تعملوا منها لوحات. فيني استخدمها حسب ما بدي. تابعوا معي الطريقة. أول شي راح أعمل عقدة البداية، بلف الخيط على إصبعتي، أول لفة وتاني لفة بشكل إشارة ضرب، بدخل السنارة تحت اللفة اللي تحت وبسحب اللفة اللي فوق. راح أعمل 5 سلاسل، 1 2 3 4 5، وراح أقفل السلاسل بمنزلقة بأول سلسلة. بهذا الشكل بحصل على دائرة صغيرة. راح أعمل داخل الدائرة 10 غرز حشو. بعمل غرزة ارتفاع، أول غرزة حشو، وبحاول إني مشي الخيط مع الشغل. 2 3 4 5 6 7 8 9 10. إذا عملت 10 غرز حشو. بشد الخيط وبقصه، وبقفل الدور بمنزلقة بسلسلة الارتفاع اللي عملتها. أنهيت أول دور بقرص الزهرة. بدي هلأ أبلش بالدور الثاني. بفوت على أول غرزة حشو تحت حرف الب وبعمل منزلقة. راح أعمل بنفس المحل غرزة منتفخة، فراح أعمل أول شي 3 سلاسل الارتفاع، بلف الخيط على السنارة، بعمل أول لفة 1 وهاي تاني لفة. راح أعتبر سلاسل الارتفاع لفة، يعني غرزة منتفخة ب3 لفات. بلف الخيط على السنارة وبطالعه من اللفات، وبسكر الغرزة المنتفخة بمنزلقة، وبنتقل لحرف البيت الثاني. كمان بعمل غرزة منتفخة تحت حرف البي، بعمل غرزة منتفخة ب3 لفات، 1 2 3، هاي 3 لفات، وبلف الخيط على السنارة وبطلعه من اللفات ال3، وبسكر الغرزة المنتفخة بمنزلقة، وبتابع عمل الغرز المنتفخة لأوصل لنهاية الدور، وبصير عندي 10 غرز منتفخة.
صار عندي 9 غرزات منتفخة، بقي عندي غرزة وحدة. بدخل السنارة تحت آخر حرف V وبعمل 3 لفات، بلف الخيط على السنارة وبطالعه من اللفات ال3 وبسكر الغرزة بمنزلقة، بسكر الدور بمنزلقة بآخر سلسلة ارتفاع. انتهيت من الدور الثاني وحصلت على 10 غرز منتفخة. بدخل على الغرزة الثانية بمنزلقة، راح أعمل فيها غرزتين منتفخات، بعمل 3 سلاسل للارتفاع، لفة لفتين، بلف الخيط وبسحبه من اللفات وبسكر الغرزة المنتفخة بمنزلقة. يعني عملت أول منتفخة، هلأ بعمل تاني وحدة، لفة تنتين 3، بلف الخيط وبطلع من اللفات وبسكر الغرزة بمنزلقة. هلأ بنتقل للفراغ الثاني اللي بين الغرزتين المنتفخات، كمان بعمل غرزتين منتفخات، كل غرزة ب3 لفات. عملت أول غرزة، بعمل الثاني، لفة تنتين 3، بلف الخيط وبطلع من اللفات ال3 وسكر الغرزة المنتفخة بمنزلقة. بنتقل كمان للغرزة اللي بعدها، الفراغ اللي بين الغرز المنتفخة. إذا بالفراغات اللي بين الغرز المنتفخة بعمل في كل فراغ غرزتين منتفخة حتى أكمل الدور. يعني في نهاية الدور لازم يكون معي 20 غرزة منتفخة. صار عندي 18 غرزة منتفخة وبقي عندي هلأ غرزتين بعملون بفراغ واحد بآخر فراغ. راح أدخل السنارة بآخر فراغ وأعمل غرزتين منتفخة، كل وحدة ب3 لفات، 1 2 3، بلف الخيط على السنارة وبطلعه من اللفات ال3 وبسكر بمنزلقة. بنتقل للغرزة الثانية ولفة تنتين 3، وبلف الخيط وبطلعه من اللفات وبسكر بمنزلقة. انتهيت من عمل الدور الثالث. راح سكر الدور بمنزلقة. بآخر سلسلة ارتفاع راح استخدم اللون الأصفر، وبعقد الخيطين مع بعضهم، وراح أقص الخيط البني، ما بقى لازم لي، بخليه طويل شوي مشان بعدين سهولة إخفائه. راح أبدأ بعمل البتلات، فبدخل على الفراغ الثاني بغرزة منزلقة، وأعمل 3 سلاسل للارتفاع. راح أحسبهم عمود بلفة، بعدين بعمل عمود بلفة بنفس المكان. إذا صار عندي عمودين السلاسل الارتفاع مع العمود الثاني. هلا بعمل عمود بلفتين،
كمان عمود بلفتين، عمود بلفة، ثلاث سلاسل، وبسكر البتلي بمنزلقة بنفس الفراغ. هيك بكون أنهيت عمل أول بتلي. بنتقل للفراغ اللي بعده تحت حرف الفي بعمل منزلقة، بس بهذه الفتحة ما بعمل بتلي. بنتقل للفراغ اللي بعده تحت حرف الفي كمان بعمل منزلقة، وبهذا الفراغ راح أعمل بتلي. بعمل 3 سلاسل للارتفاع، بحسبن غرزة بعمود وعمود بلفة، عمود بلفتين، كمان عمود بلفتين، عمود بلفة، وثلاث سلاسل بعتبرن عمود بلفة، وبسكر البتلي بمنزلقة بنفس الفراغ. هيك أنهيت البتلي الثاني. بنتقل للبتلي الثالثة. أول فراغ تحت حرف الفي بعمل منزلقة ما بعمل فيه بتلي. تاني فراغ كمان بنتقل بعمل منزلقة تحت حرف الفي وبعمل بهذا الفراغ بتلي. 3 سلاسل، عمود بلفة، عمود بلفتين، كمان عمود بلفتين، عمود بلفة، ثلاث سلاسل، 1 2 3، وبسكر البتلي بمنزلقة بنفس الفراغ، وبستمر بهاي الطريقة. انهيت عمل 9 بتلات وبقي عندي البتلة العاشرة. هلا بعد البتلة التاسعة راح اعمل بالغرزة تحت حرف الفي منزلقة ما بعمل فيها بتلة، وبالغرزة اللي بعدها بعمل منزلقة وبعمل بتلة. بعمل 3 غرز سلسلة بعتبرن عمود بلفة وعمود بلفة وعمود بلفتين وعمود تاني بلفتين وعمود بلفة وثلاث سلاسل، وبسكر البتلة بمنزلقة. بنتقل للغرزة اللي بعدها تحت حرف الفي كمان بعمل منزلقة، هاي ما بشتغل فيها بتلة، ومنزلقة تاني بأول بتلة. بسكر دور البتلات بأول بتلة بمنزلقة، بعمل سلسلة إحكام وبقص الخيط، وبهيك بهاي الطريقة بكون أنهيت عمل زهرة عباد الشمس. إن شاء الله يكون الفيديو نال إعجابكم.